تعالوا اقول لكم بقى على طريقه فراخ بصراحه يا جماعه جميله جدا جدا وهايله بالبرتقان تحفه. وحاجه كده يعني دايبه دوبان ملهاش حل. يعني حاجه كده زي ما بيقولوا كده ايه من ورا الخيال. مع شويه محشي كده سخنين انت عاملاهم. انا بصراحه ما نزلتش طريقه المحشي، انا هعملها لكم المره الجايه ان شاء الله. جميل جدا وهايل مع الفراخ كده بصوا دايبه ازاي. بصراحة يعني ودريسنج يعني هقول لكم عليه، وأول مرة كده هتشوفوه معايا حاجة كده جديدة ومختلفة. فليه ما نجربهاش؟ أنا عن نفسي أول مرة أجربها، وحقيقي ما ندمتش إني ما عملتها، يعني إن أنا عملتها، يعني ما ندمتش إن أنا عملتها. حلوة جدا ومختلفة وجديدة، مع بقى حاجة بقى انت هتقدميها اي حاجة جنبها تمشي معاها في اي حاجة، يعني عارفة اللي هي ماشية معاكي في اي حاجة بالظبط كده. يلا بينا. هنا الفراخ اوزانها طبعا بتبقى صغيرة، كيلو ونص، نضفناها وعملنا لها محلول النقع بتاعنا اللي هو الجميل، واتشطفت طبعا كذا مرة. هنا بقول لكم اهي بصوا، يعني بصوا نضيفة جدا ما شاء الله، حلوة. وهنا هقول لكم بقى على ايه الحاجات بتاعتها. هنا معاكي شويه بطاطس كده قرمه كده صغيرين، حبه كده حلوين، ضيفيهم جوه القالب معاهم كده، وشغلي فرنك وتعالي اقولك هنعملها ازاي. تمام. طبعا هنا انا خلاص كده سايباهم كده على جنب. هنعمل بقى الدريسنج بتاعها. 4 برتقانات، ده عصير كده، 4 برتقانات كده كبار حلوين كده، عصرناهم مع معلقة عسل كده كبيرة كده محترمة. تمام. الإضافة بقى كمان هنضيف على الدريسنج هنا حاجات بقى جميلة ومختلفة برضو معاكي جوه البيت، بس ده حاجة يعني بصي انتي مش هتستخدمي هنا لا ملح ولا فلفل ولا أي حاجة. معلقتين مايونيز على عصير البرتقان والعسل. وهنبدأ كمان نضيف معانا هنا معلقة صويا صوص كبيرة كده. طبعا انا بضيف كده على طول مباشر، انا برضو عارفة المعيار، لو انتي ممكن لسه بتلخبطي مفيش مشكلة. مع معلقتين كبار زيت زيتون. تمام. ومعلقتين الزيت ضفناهم برضو. وهنا باربيكيو صوص كده، وهقولك برضو معانا برضو كمان دبس رمان، هنا معلقة كبيرة. وهنبقى ايه نقلبهم كويس جدا عشان نمكس الخليط معانا ويختلط ويبقى ناعم. اذا احتاجتي هنا هاند بلندر عشان ينعم معاكي المايونيز يتداخل مع الحاجة، مفيش مشكلة خالص. تمام. انا هنا ساعدت معايا بالهاند بلندر عشان انعم الدريسنج معايا. ومعلقة هنا كبيرة سكر بني. تمام. هو يعني تقدر تقولي كده هو التركيبة كده، فقلنا نجرب ليه لأ ونشوف الطعم ايه. وليه يلا حبايبي لايك وشير معايا عشان الوصفة توصل لأكبر عدد. خلاص هنا مزجنا الخليط ناعم معانا وضفناه هنا على الفراخ مباشر. تمام. هيبدأ هنا بقى معاكي هنا حلقات البرتقان برضو تضيفيها كده، بتاخد النكهة برضو اكتر وتعزز نكهة البرتقان. وهنا انا نسيت اضيف حاجة، بس انا ما دخلته الفرن فتحت الفويل وضفته ورق لورا مع فصوص حبهان يا جماعة. يعني قبل ما تحطي تقفلي الفويل على الصينية، ورق لورا مع الحبهان بتاعك ودخليه الفرن على طول. ياخد بقى وقته في التسوية بتاعته من حدود كده لساعة لساعة ونص. جميل جدا. وهنا طلعته بدأت دهنت الوش بتاعه بطماطم كده ودخلته تاني الفرن واديته تحمير مع برضه ملوخية. انا قلت لكم هنا الملوخية جميلة وداخلة معايا في كل الوصفات، هنا بحبه جدا. ومع بالذات كمان زي ما قلت لكم المحشي بيدي طبعا اختلاف واضافة حلوة قوي. برضو بضيف هنا معايا جوه الملوخية بودرة مرقة دجاج مع نص معلقة السكر. هنا الوك بتاعتنا فيها معلقة السمنة كبيرة كده
مع حتة دوش كده لو عندك يا جماعة بتدي طعم برضو الملوخية. سيبكوا بقى بقوله يعني بصوا، هي مش عايز الملوخية، مش عايزة دايت، الملوخية عايزة ريحة والنفس كده لا، مختلفة تماما، مع الثوم مع الكزبرة الناشفة، واديها طشة. وألف هنا وشفا يا رب على قلوبكم، وجربوها. بس لازم معلقة السمنة الفلاحي الكبيرة مع حتة الدوش اللي بتبقى عندك مثلا سايباها في التلاجة كده على جنب، استخدميها مع الملوخية. وألف هنا وشفا يا رب. لايك وشير معايا حبايبي، يلا. مش عايزه اقولكم شايفين المنظر، شايفين التركات والجمال بتاع الفراخ، جميله جدا جميله جدا يا جماعه والله، وهتعجبكم جدا وجربوها. واللحمه بتاعتها مش عايزه اقولكم بصوا دايبه دايبه خالص يعني، وطعمها حلو ومختلف يعني، هتعجبكم والله. طبعا مع المحشي الكرنب بقى والجو الشتوي اللي احنا فيه ده، يعني عايز بقى حاجات كده ايه جميله. تمام، هنا بصوا اهي دايبه خالص اهي، يعني جميله جدا. والف هنا وشفا يا رب، وجربوه. وعايزه اشوف رايكم، وعايزه اشوف الاطباق.